Mes élèves, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نشوفوا مع بعضياتنا لو ليكسيك لا لوسون ديال ليكسيك تيماتيك، يعني المعجم التيمي ولا الخاص بواحد التيمه معينه موضوع اللي هو لي فاكونس. واحد المعجم، واحد الكلمات كتكون عندها علاقه بواحد الموضوع معين. هنا في الدرس ديالنا عندنا لي فاكونس. داكوغ، نشوفوا كاع الكلمات اللي عندها علاقه باللي فاكونس. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. ريم et ses parents ont fait un beau voyage pendant leurs vacances. ريم والعائلة ديالها سافروا واحد السفر مزيان في العطلة ديالهم. L'organisation avant de partir est très importante. يعني النظام ولا التنظيم قبل ما نسافروا مهم جدا. Ils ont tout d'abord choisi une destination. أول حاجة داروها هي اختاروا الوجهة اللي غادي يسافروا لها. Puis ils ont effectué la réservation des billets d'avion auprès d'une agence de voyage. ومن بعد ما اختاروا فين غيمشيو مشاو داروا الحجز ديال الاوراق ديال الطائره، لي بيي ديال الطائره، واحد الوكاله ديال الاسفار ياك. sur place يعني تما ils auront d'autres moyens de transport à prendre. يعني تما من سافروا تما عاوتاني خداو مجموعه ديال وسائل النقل اخرى. ils devront monter d'abord d'un bus ou d'une voiture pour faire les safaris. غادي يركبوا في لو بوس ولا في السيارات باش يديروا ديك الخرجات ديالهم ياك. Ils prendront également le train pour se rendre dans une grande réserve d'animaux. وياخذوا كذلك القطار باش غادي يمشيو لواحد المحمية كبيرة ديال الحيوانات. située loin de la ville. يعني تقع بعيدة عن المدينة. chacun des vacanciers pense à rapporter des souvenirs. يعني كل واحد من المسافرين كيفكر باش ياخذ معاه دي سوفونير، يعني ذكريات. acheter dans les bazars de الداخله، اللي خداوهم من البازار ديال الداخله. البازار هو كيكون واحد بحال واحد المتجر كبير كيكون فيه غير داك الشيء التقليدي الخاص بالمدينه. je manipule et je réfléchis. observe les mots en couleur dans le texte ci-dessus. في le texte عندنا des mots en couleur. شناهم؟ كاين عندنا voyage, vacances, organisation, destination, réservation, billet de voyage, le billet d'avion, agence de voyage, moyen de transport, bus, voiture. ça fait safari, train, grande. المهم كاع هاد الكلمات سميتو اللي كنشوفوهم عندهم علاقه بلي فاكونس بلو فواياج. دابا هذا سي ان ليكسيك تيماتيك. هذا هو لو ليكسيك تيماتيك، يعني هاد الكلمات اللي عندها علاقه بالسفر. داكوغ، transport, bus, safari, avion, voyage, réservation. d'accord. هذا هو لو ليكسيك تيماتيك. هنا السؤال الثاني، دو كوا بارل لو تكست. علاش غادي كيهضر النص؟ كيهضر على السفر ديال ريم ياك. كيهضر لنا على السفر ديال ريم غادي تسافر. قلنا لو تكست راكونت لو فواياج دو ريم ياك. غادي يهضرنا على السفر ديال ريم. raconte le voyage de ريم. ريم غادي تسافر. avec qui ريم part-elle en vacances. مع من غادي تسافر ريم؟ عندنا في لو تكست ريم et ses parents. d'accord. ريم ياك part en vacances avec ses parents. avec ses parents. Quels sont les moyens de transport cités dans le texte؟ شنو هما الوسائل النقل اللي مذكورة في النص؟ عندنا أول حاجة لافيون ياك، الطائرة اللي غادي تسافر فيها ريم. شنو اخر؟ لو بوس، الحافلة، لا فواتور، السيارة، et le train، قطار. هادو ce sont des moyens de transport. en connais-tu d'autres؟ واش كتعرف وسائل أخرى؟ cite لي يعني أذكرها. وسائل النقل كاين يعني لو تاكسي، سيارة الأجرة ياك. لو تاكسي كنعرف لو تاكسي.
يعني من غير هادو اللي ديجا ذكرونا، هما ذكرونا لا فاتور لو تران داكشي حنا خصنا نذكروا اللي ما ذكروش هما. لو فيلو حتى هي كنتنقلوا بها، الدراجه الناريه، لا موطو. شنو اخر؟ لو كاميون، الشاحنه. صافي. Je retiens autour du thème les vacances et le voyage، يعني حول الموضوع ديال السفر والعطل. il y a un lexique précis، كاين واحد المعجم لي خاص précis. le voyage voyageur، سفر مسافرين، سفارة agence de voyage وكالة الأسفار. العطل les vacanciers يعني المسافرين اللي المعطلين يعني اللي في عطلة. les billets de voyage يعني أوراق السفر ولا تذاكر السفر، لو باسبور جواز السفر. لي سوفونير ذكريات، لي بازار قلنا ديك المحلات اللي كتبيع ديكشي ديك تذكارات، كتمشي لشي مدينه وكتبغي تشري شي تذكار من ديك المدينه. لي ريزيرف دانيمو محميات الحيوانات. لي موزي المتاحف، لاغار محطه، لايروبور المطار، لو بور الميناء، لاغي دو بوس محطة وقوف الحافلات. لافيون طائرة، لو تران، لا فاتور، لو كار، لو تاكسي، لي موطو. هادشي كله عنده علاقة بالسفر والعطلة، كلشي كنحتاجوه في السفر وفي العطلة. لا بلاج، لا مونتاني، الشاطئ، الجبال. لوبرج يعني المحميات، لوتيل، لا بونسيون إقامات، لا ميزون دوت يعني دور الضيافة. faire des randonnées يعني نديرو خرجات. ناجي، سكيي، ناجي هي السباحة، سكيي يعني في الثلج بليسكي. بيشي الصيد. اسكالادي faire des safaris de la plongée sous-marine يعني الغطس تحت المياه. هادشي كامل هذا هو لو تيم ou bien le lexique thématique ديال le voyage et les vacances. ياك بحال دابا غنبغيو نديرو شي غيسي ولا شي هكا على لو فواياج ولا نكتبو شي باراغراف. هذا سي ان ليكسيك. شحال غادي نحتاجو بعض الكلمات من هاد لو ليكسيك هذا. ندوزو دابا نخدمو لا باج 45.